السلام عليكم. في البداية الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم غنقدم لكم الطاجين ديال اللحم ديال العجل باللوبيا. اللوبيا شعرة كتجي رائعة شهية. كنحتاجو واحد 3 الفصوص ديال الثوم، واحد المطيشه محكوكه، ممكن تحيدوا لها الزريعه الا بغيتو، وغنحتاجو طبعا الكركم، وغنحتاجو واحد البصله مشلضه، وغنحتاجو طبعا واحد الكاس ديال الزيت صغير ديال اتاي مخلط بالزيت البلدية والمائدة او البلدية فقط، وغنحتاجو الملح على حسب الذوق، وغنحتاجو طبعا كما كتشوفوا معايا غنحتاجو سكين جبير، وغنحتاجو الفلفل الاسود. وبالصحه والراحة. هادو هما المكونات. للمزيد من المعلومات كريمة ام شاد cuisine et recettes. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.